يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم دبر لنا امورنا فإنا لا نحسن التدبير. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. رحمنا فينا بالآخرة وحينهما. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما كنت به أعلمنا. اللهم ثبت الأرض تحت أقدامنا بقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم ثبت الأرض تحت أقدامنا بقوتك يا ذا